بصوا يا اولاد، انا هسألكم سؤال واللي عارف يجاوب. مين اللي قتل ابو جهل؟ والله ما انا يا استاذ اللي قتلته. انت يا حمار يا لا، انا بقول لكم مين اللي قتل ابو جهل، اللي عارف يجاوب. ها تقولوا مين اللي قتله؟ والله ما قتلنا حد يا استاذ، وبعدين انا كنت نايم. ايوه يا استاذ، وانا فعلا كنت لسه ما جيتش. وانا كنت مسافر يا استاذ، انا ما جيتش الا النهارده. يا اختي يا ابني، بقول لكم مين اللي قتله يا ابني، جاوبوا يا ابني. انا ما شفتش غباء بالدرجه دي. والله ما نعرف يا استاذ. لا بقى، ده ننزل المدير يشوف له حل. الحق شوف لك حل، في الطلبه اللي فوق دول هيجننوني. ليه بس؟ عملوا ايه؟ تعالى معايا وحضرتك هتشوف بنفسك. شوف دلوقتي بيعملوا ايه، اسالهم السؤال برضك مفيش حد بيجاوب. مين يا اولاد اللي قتل ابو جهل؟ والله ما احنا يا استاذ. طب هو انت متأكد ان القاتل اصلا من المدرسة؟ لو شفت اسم أغلى الخلق سيدنا محمد صلي عليه واعمل لايك. تخيلوا يا شباب ان انا كان معي سرويس. كون كان سرويس سيارات كون سرويس. وبعدها مرة جاءت لي طائرة حالي الطلق لا نكذب. جاءت لي طائرة قالت لي اغسله من كثر الغبار بالسماء. كان حقي مضحلات اني تجزع بين الطين بالسماء. بعد ما انا سروسكي بعد قطيت حتى الامر بشطن بالسماء خلانا تمشي. وبعدها سروسكي اقول لك هذا سروسكي بعد اشتهر موباك خرج من التعليمية سعودي واحد ما خلي الدولة بس ما معه 100 سعودي. قلنا له يلا ادالي 100 سعودي. قال هذا كم مدبر ادي لي 100 سعودي. بيني وبينه قال 100 سعودي والله خارج بقى بدخل يلا انا يا بوزي. اليوم الثاني اجي اعجل لك اللقام مع بالسيارات. اليوم اجي اشكي لكم القصة حقي. اقول لكم مرة قلت لي ابي يفتح لي بقالة. ما هي كان الفكرة والله اني اتجنن بس ما انتم دارين مضيعة من نذرة. ابي ما رضيش وقال لك عندهم ضيق ان لا يما قولي لابي يفتح لي بقالة. كان منا ادخل فلوس ومنا اطلب الله اشقي علينا وعلى الاسرة ندي حقائق ندي هذا مكسب. قال امي والله انه صادق ما دام ما ابوك عاطل يلا نفتح لك بقالة. ولا هذا ابي قال لي ابي بس بشرط ممنوع الدين ممنوع تأكل ممنوع السلف ممنوع التخزين الزيادة من 5000. لا صدقوا والله ما قال ممنوع الزيادة من 500. الزيادة من 500 ممنوع شرب الدخان. قال كولو يا أبا ما أنا الشارب أنا يا بق أنت داري بي. قال لي يا ابني أنا داري بق أنت يا ابني ما أنتش حق هذه الحاجات. وأنت داري وأنا داري بق يا ابني إن أنت ما أنت السؤلوك. خلاص أنا شفتح لك بقالة وحسبي وأمري إلى الله. فتح لي بقالة ب3 مليون. فتح لي بقالة مع الصرفة الزجاج مع التخشيبة مع البضاعات طلع 3 مليون. اشتغل شهر وانا اروح بيس مثل الروز. حبوا المشكلة يا صحابي من لما حبوا كلكم وحدة كانت تدي 500 واخرط لي ب5000 تدي 500 واخرط لي ب5. كان كل يوم جاء 500 يا ولد قلت والله زي الزوان ادفاخ معين. لو يجي تضحك وانا تك دفخ ولا ب5000 كل يوم. أذكر أو يوم تزداد يوم تنقص من 5 بشيل لقاية 5 يوم تنقص 500 100 يوم. أقيس اللي معين له وهي تضحك وأنا ما أعمل له ما أنوق مثل حمى 5000. على يوم بعد يوم آخر يوم
جاءت لي واحدة أحسن مني. حرام إن أنا أكون قد الآن ما أنا داري بالمنتنهان ولا ما سألت عن الرقم. قل له كل اشتري بس. خبالة أنا بيننا خبالة. أكون أتروح لأبي روح له بياس. قال لي ادك بضيعة. قل له أيوة أنا ما عندك ريال. إنه أبي قوي يحسب بالبيت. شو أقول لا كيف يحسب أنتم ما فهمكمش. معناته أنا أروح له المكتب. أروح له المكتب ويديني شقايه. ما هو داري إن أنا أديه كل يوم ب5,000. كل يوم تخيلوا كل يوم وقت 5,000 لهن. قال رحنا نصب جاي عجين أبي والبقالة فاضية بعد قاهي 3 شهور. حبوك فين تكون كان كرسع جاي. لا آخره قال كله جاء واحد منهم. أنا ندير الرقم. يا اشتري الرقم. اشتري الرقم حقي. جمعوا لي أمانة دولك. هذا كان لي خرج من الباص وهذا كان لي عملوا لي ضربة. قلنا لهم كل يوم تجي تبوز مني بتدي 500 وتبوز مني ب5,000. قالوا كذاب. ويا والله ما مدري إن أنا مركب كاميرا. لا بكرة بكاميرا من حق 3 شهور الأمانة قابستين قارقب ضواكر رهونك ضواكر علشان ندرنا الصحبة بياعة. حرام أنا رجعوا غرم فيه. عدة شعرات الثاني جا خلال الرقم ما هديته. ما هديته بدل مكون كديلا ب5,000 كثيرا طلبت. إدالي وصلتها للبيت. آخر ولا أبي خرجني من البقالة ودي شغال. حرام لا اتصلت لي لا ذيك ولا ذيك حصك. هذيك أقولوا قاس شادم كانوا يودفع الذياس. أما ذيك كانت تتصل لي دجاجة ولا اتصل. ما الناس ما لهم أصحابي. هذا كالديجين يقول لي الدالين يلا دالي باك الدخانة. هذا 150 والباقي بعدها. والصاحب هذاك اللي صاحبك الله والله ما أبو معي حق السفري. أزيد لي حبة سفري وأنا والله لدي له قدوة. يجي مثلا سلو يا راهين إنه أنت ما تعرف تصبر. كن اصبر. صحبة كاملنا وإحنا أصحاب. كن اصبر. وهذاك يجي الله يا صاحبي ما معي حق القائد. والله يا صاحبي إننا حالتي تحت الصفر. وهذاك يجي وأنا عاكم أغلاف أدي لك ودي لك الله ما أننا قبل ما أبي رجع أبي اليوم أشتغل سكري. هاي نصيحتي لكم. هاي قصة. أنا كل يوم أدي لكم قصص وأنتم لا تذكرون ولا اعملوا لنا مشاركة علشان نزيد المزيد يا رب. والفيديو هذا يوصل لكم. إننا والله إننا أحبكم من أعماق قلبي. أنتم المشاهدين. أنتم الذين تشاهدون وتفعلون كل شيء. أما نحن إيش نفعل؟ ما نفعل إلا أن علينا أن ندعي وأن ننكت لكم وأنتم الذي تعطون كل شيء. أنا أفدي قلوبكم والله يرزقكم والله يستركم. وتحياتي تابعونا. أنا ما أقول لكم مش كل يوم ما تدي لكم قصص. أنا كل يوم قصص. إننا والله إننا مشتي أدي لكم قصة. تابعونا في الحلقة الثانية وندي لكم قصة لما دخلوا العب بمباراة. أما أننا نضحككم. تابعونا بس. والله سمعت كل كان معك صوت. أشغلنا لنا سمعنا صوته. بس صوت أنا الشيء تغنى. أغني لك لا حبيبتي ويا حبيبتي لا تكبس كتابك بي قلبك زرق امرط أمانة تقرأ عزيز تغنى. ثم على الفنان يغني. ليش معاك لا يبطل الفن والغنى. لا أسمي لي الصوت. السلام عليكم يا ابي عمي. كيف انت؟ كيف اخبارك؟ كيف الامور؟ وين انت مغيب؟
أسمعكم أغنية رائعة للغاية، يمكنكم أن تسمعوها. أغنية اشتركوا بالقناة ومع السلامة. اشتركوا بقناتي قناة الضحك. اليوم سأعطيكم نكتة على اثنين واسمعوها وقولوا أول من تسمعوا هذه النكتة. ما في قلبي من زمان حابة أكلمك فيه بس مستحيل فيها. لا عادي خالص. أنا صراحة والله أنا أحبك. حتى أنا والله أحبك صحيح أكثر. بس يا أخو. أيوة أنا أحبك أحاسي صغيرة علي. لا أنا قصدي عليك يعني أنا تحبني. وهذه هي القصة. أما إذا أنتم تشتركوا الأغنية اسمعوا كيف أنا فنان. كمان أنني أعتبر الفن فني. اسمعوا.